السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال ستريكتور الجبريك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نهضروا على سو جروب انجوندري باغ ان إليمون. الوغ هذه الحصة الخامسة اللي ماشي الحصص الفايتين يمشي يشوفهم باش يضبط معنا المسائل ديالنا. الوغ كما العادة غنشرحوا لي ديفينيسيون اللي عندنا. في الأولى نهضروا على باغ ان سو ensemble. من بعد نشوفوا par un élément صافي. من بعد نشوفوا ديمونستراسيون ديال بعض لي تيوريم اللي عندنا هنايا، ومن بعد نديروا بعض لي زيكزامبل باش اننا نضبطوا المسائل ديالنا صافي. الوغ نحاول انني نشرح الديفينيسيون ديالي. قال لك سوا جي ان جروب، نحاولوا اننا نديروها بالرسم باش تفهموا مزيان. دونك غير باش تفهموا شي حاجه بالرسم، غير شي حاجه افتراضيه باش نفهموا صافي. الوغ غنفترضوا ان هذه هي جي، هذا هو لونسومبل ديالنا جي. اول حاجه شنو عاطينا ان جي اي ان جروب صافي، يعني الشروط ديال الجروب كيطبقوا على هاد الجي هادي. الوغ اونكلي دون جي، مزيان عندنا واحد نسميو هذه هي هذه هي بالكحل، ها هي هذه هي واحد لان شنو قلنا عليها سي سو اونسومبل نون فيد. مزيان ومالها راه اونكلي دون جي حسب الرسم كما شفنا. مزيان لو سو جروب engendré par A on a noté باش كنرمزوا لو سو جروب engendré par A كنرمزوا له بهذا الرمز هذا. الوغ ها هو كنرمزوا له بهكا. هذا مالو، هذا هو لو سو جروب engendré par A. شكون هو سي لو بلو بيتيت سو جروب دو جي. الوغ نفترضوا ان عندنا بزاف ديال سو جروب. نقولوا ان هذا اكزومبل، هذا نسميوه H1. هذا سو جروب عادي، سو جروب مالو اونكلي دون جي. مزيان سو جروب كيطبق عليه الشروط ديال الجروب. مزيان الوغ نفترضوا واحد اخر، ها هو واحد اخر ندير بحال هكا، هذا هو H2 حتى هو سو جروب. حنا كنختاروا سو جروب اللي هاد البارتي ديال اونكلي وسطهم صافي. مزيان نقدر تلقى سو جروب هنا اكسيتيرا، ولكن حنا كنهضروا على سو جروب اللي وسطهم صافي. مزيان الوغ غادي يجي واحد اخر يقولك انا بغيت نختار انا هاد السو جروب هذا بحال هكا. سي بيان هذا اش 3. يجي واحد اخر غادي تكون عندنا السو جروب وحده بحال هكا دايره بحال هكا. هذا هو اش ان، نقولوا اش ان يعني اش واحد حتى اش ان. مزيان الوغ شكون هو التعريف ديال سو جروب engendré par A؟ هو لو بلو بيتيت سو جروب دو جي كونطونون اللي ضمنهم داكشي علاش قلت لكم انا اخترت لو سو جروب اللي كاينه وسطهم اونكلي دون دوك سو جروب اللي عندنا. مزيان حنا افترضنا عندنا ان ديال سو جروب. شكون هي لو بلو بيتيت اصغر سو جروب عندنا؟ شكون هي لو انترسيكسيون ديالهم، التقاطع ديالهم. الا لاحظتي التقاطع ديال هادو، هذا مع هذا كيتقاطعوا، فانه كيعطيونا واحد سو جروب. ها هي نديروا لها هكا بالحمر. الوغ هذه هي اللي كتسمى لو سو جروب انجوندري باغ صافي. هو التقاطع ديال لي سو جروب كاملين اللي كاين وسطهم اللي اونكلي دون هاد سو جروب. عندنا التقاطع ديالهم. علاش؟ لان حنا شرحنا في الحصص الفايتين ان الا عندنا بزاف ديال السو جروب ودرنا له انترسيكسيون ديالهم، فان داك الانترسيكسيون التقاطع ديالهم حتى هو سو جروب. متفق معايا؟ دونك بما انه التقاطع ديالهم هو غادي يكون هو اصغر سو جروب عندنا، سي لو بلو بيتيت سو جروب عندنا في جي، وحيث اونكلي دون جي صافي. يعني جي كونطونون سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا غرافيكمون سي كوا سا لو سو جروب engendré par A. مزيان الوغ لا ديفينيسيون ديالنا ها هو دونك كما شفنا في الرسم، هو لو انترسيكسيون ديال اش، حيث اش شكون هما؟ دونك هما كينتميو لنا لابليكاسيون دو وهو لو زونسومبل دو توت لو سو جروب دو جي كي كونطونون سي سامبلومون لي كاينه الضمن ديالهم. سي بيان الوغ نمحيو هادشي ونتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي الاولى ديفينيسيون ديالنا بالنسبه للسو اونسومبل. دابا كنهضروا على سو اونسومبل. دابا نهضروا على ان اليمون.
مزيان. دابا هضرنا على السو غروب وقلنا ان بالنسبه للسو انسومبل، عفوا قلنا بالنسبه للسو انسومبل وهو لو سو غروب انجوندري بار واحد لو سو انسومبل ا، هو لو انترسيكسيون تقاطع ديال اش، حيث اش كيسميونا هاد لابليكاسيون ال دو ا اللي هي لو انسومبل دو توت لو سو غروب دو جي كي كونتيان ا، يعني انه ا كاينه في هاد اشات هادو اللي عندنا هنايا في هاد لا فامي ديال اش. سي تري بيان. الوغ دابا نهضروا على اليمون. الوغ الا كان عندنا هاد هذا اللي كنهضروا عليه وهو سو انسومبل، هاد سو انسومبل كيتكون من عنصر واحد، من اليمون واحد. هاد اليمون واحد هو اكس، صافي. سي تري بيان، يعني هذه مجموعه كتكون من اليمون واحد هو اكس. دابا شنو علاش كنهضروا با ان اليمون؟ يعني ان هاد لونسومبل اللي قلنا نفس الشرح نفس الحاجه، غير ان هاد لو سو انسومبل كتكون من اليمون واحد، من عنصر واحد. اكزومبل بحال انا عطيتك كتساوي لنا 5، يعني كتكون من عنصر واحد. هادي انسومبل كتكون من 5 سي سامبلومون، صافي. سي تري بيان. الوغ التعريف ديالها سي سامبلومون ان دونك ان لو سو غروب انجوندري بار اكس، لو سو غروب انجوندري بار اكس اشنو كيساوي لنا لونسومبل، هي واحد المجموعه. هذه سي ان انسومبل كتكون من اكس ان، حيث ان ان ابارتيان ا زد. ركز معايا، هاد اكس ان راه ماشي ديما غادي تكون الضرب اكس 5 أس 6 5 أس 7 اكسيتيرا، لا، هذه راه هي لو كومبوزي اللي عندنا. لو كومبوزي ديال لي زيليمون هي ايطوال. احنا راه شرحنا قلنا ان اكس 5 اكزومبل اش كتساوي اكس ايطوال اكس على حساب لو لوا باش خدامين 5 د المرات، صافي. راه يقدر يكون البلوس، الا كنا خدامين بالبلوس هذه راه تكون بلوس، صافي. راه ماشي ضروري ان خاصها تكون الضرب، صافي. اكس اس 5 راه هي اكس لا، على حساب لا لوا باش خدامين. ركز معايا، هنا اكس اس ان على حساب القانون باش خدامين. هاد ايطوال هادي لو جروب باش خدامين في الاول. سي تري بيان. الوغ نمحيو. دونك الديفينيسيون ديالنا بسيط. دونك هذا مالو، هذا سي لو سو جروب. هذا سو جروب غنحاولوا نديمونطريو ان هذا سو جروب. باش نديمونطريو هذا سو جروب عندنا جوج احتمالات، عفوا جوج ميثود، دو ميثود. نختاروا الميثود اللي قصيره. شكون هي الميثود اللي قصيره؟ نختاروا الميثود الجوجه لانها بسيطه، ونختاروا بوغ لا لوا ديال ملتيبل بالنسبه للضرب باش نبسطوا علينا. يعني عندنا جي لونسومبل ديالنا وهي جي فوا. مزيان. الو دونك الهدف ديالنا وهو نبينوا ان اونجوندري ديال اكس انه سو جروب. يعني ان خاصنا نبينوا جوج حوايج وي، ان باش نبينوا ان اونجوندري دو اكس اي سو جروب خاصنا نبينوا جوج حوايج. مزيان، نخدموا الطريقه الثانيه اللي فيها جوج كونديسيون يتحققوا، صافي. ماشي ديك الاخرى اللي فيها ثلاثه. دونك هادشي خاصكم ضبطوا، يعني ان لو اليمون نوتر خاصو يكون كينتمي لنا لو انجوندري دو اكس. وثاني حاجه خاصنا نفترضوا بوغ توت واحد اكس و ايغريك ياك ابارتيان اكس، حيث انه اكس فوا لان عندنا هنايا القانون ديال الضرب فوا اكس ايغريك عفوا موان زا حتى هو كينتمي لنا لونجوندري دو اكس. سي تري بيان. مزيان. الوغ هنا خدمنا باكس، نخدمو هنا با بي باش ما يتخربقولناش المسائل ديالنا. ا بي وهنايا ا بي سي تري بيان. الوغ نحاولوا اننا نتحققوا. نبداو بالاولى. عندنا لا ديفينيسيون ديال اونجوندري دو اكس. شكون كتساوي اكس ان، حيث ان ابارتيان ا زد. اللي تكتبت بهذا الشكل هذا فانها كتنتمي لنا لاونجوندري دو اكس، صافي. دونك كنعرفوا ان اكس اس صفر اس زيرو يعني كتعطينا لو اليمون نوتر، صافي. مزيان. الوغ اكس اس صفر كتعطيك واحد وهو لو اليمون نوتر بالنسبه للضرب. مزيان. الوغ قلنا نكتبو هكا، قلنا اكس أس صفر كيساوي لنا لو إليمون نوتر او وهو واحد بالنسبة للملتيبل. الوغ افيك اي هاد الصفر هذا كينتمي لنا زد. يعني تحققنا من هاد لي زونسومبل هذا. يعني اش؟ يعني ان او هذا كي امبليك ان او كتنتمي لونجوندري دو اكس.
سي تري بيان، سي بيان. الوغ نكملو. الشرط الثاني، هذا الشرط الاول ساليناه، يعني انها نون فيد، يعني ماشي مجموعه فارغه. ثاني حاجه خاصنا نفترضوا بوغ توت واحد ا اي بي ابارتيان ا انجوندري دو اكس. هذاك يعني اش؟ الا كانت ا كنتمي لاكس يعني تكتبت بحال هذا الشكل، يعني ان ا تكتبت على شكل اكس اس ان، حيث ان ابارتيان ا زد. اي بي تكتبت على شكل اكس اس ام، ماشي ضروري تكون ام كتساوي ام، صافي. الوغ هذا كي امبليك انه الا درنا اكس، دونك هذا كي امبليك ان ا فوا بي موان زد، لان حنا بغينا لو انفيرس. بي موان زد سي تري بيان. شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اكس اس ان فوا اكس اس ام موان زد. مزيان، هاد موان زد نقدروا نجبدوها لهنا، يعني غتعطينا اكس ان فوا اكس موان ام. الوغ عندنا الضرب. الوغ شنو غتساوي لنا؟ تساوي لنا اكس ان موان ام. الوغ باش نبينو ان هادي انها كتنتمي لاكس، خاص ان هاد ان موان ام خاصها تنتمي لزد، وداكشي اللي عندنا افيك ان ناقص ام ابارتيان ا زد. علاش؟ لان عندنا ان كتنتمي لزد و ام كتساوي زد، يعني الجمع ديالهم، الضرب ديالهم، الطرح ديالهم ديما غادي ينتمي لنا لزد. الوغ هذا كي امبليك ان A fois P moins 1 أنه appartient à le engendré de X. Donc تحققوا جوج شروط. Donc l'engendré de X مالها et sous-groupe. Sous-groupe. Sous-groupe, c'est très bien. Alors نمحيو هذا ونعطيو بعض لي زيكزامبل باش نضبطو المسائل ديالنا. نقراو بعدا نكملو الديفينيسيون ديالنا ونقراو. Alors, le sous-groupe monogendre engendré par X كتسمى monogendre. C'est très bien. Donc, حيت كتكون عندنا élément كيتسمى هاد الإيليمون هذا سي le sous-groupe monogendre engendré par X. Donc, هادو هي الأسماء. Alors, soit j'ai un groupe si le cardinal du G égale 1, N est fini. Exemple, يعني عندنا G، l'ensemble G، المجموعة G كتكون exemple من 1 5 6 8. سي سامبلومون. دونك هاد لي زيليمون هادو فيني. عندنا شحال؟ لو كاردينال دو جي كيساوي لنا 1 2 3 4، كيساوي لنا 4. دونك يعني ان هاد جي هادي اي فيني، ماشي انفيني، صافي. اي فيني. اما ولا كان قلت لك الجي هي ان، مجموعه ان راه فيني ماشي فيني. دونك بقى تحسب واحد حتى لانفيني. دونك يعني ماشي منتهيه. يعني لو جروب هنا بغا يشرح لك ان لو جروب فيني وهو لو كاردينال ديال ها جي كيساوي لنا ان، يعني يعطينا عدد، صافي. سي تري بيان. دونك الديفينيسيون ديالها بسيطه بزاف. الو نكملو. soit G égale le sous-groupe monogendre engendré par X. كما كتلاحظ ان هاد لو سو جروب دونك ساواتنا لو جروب الاصليه. في هاد الحاله هادي كنقولوا على هاد اكس هادي انها اي ان جينيراتور دو جروب جي، يعني انها ولات لينا لو جروب جي. يعني اكزاكتومون هاد اكس حدت لينا واحد لونسومبل اكزاكتومون هي جي. مزيان. الا كانت دونك هادي راه دونك كنقولوا هادي راه مع هادي، صافي. الا كانت جي كتساوي لنا لو سو جروب monogendre engendré de X et G fini، يعني أنها منتهية فيني، alors فإن هاد لو جروب جي اي سيكليك، يعني أنها سيكليك. غنعطيو إكزومبل. نفترضو أن جي كتساوي لنا إكزومبل، نديرو لونسومبل كواسيون، يعني لونسومبل هي زد sur 5 زد إكزومبل، ولا 3 زد ولا 2 زد كي كونت بحال صافي. نديرو حنايا 5 زد. الو نديرو مراجعه لهادي بالنسبه للناس اللي نساوها، راه درناها في الاريثميتيك. الو حيت كنقولوا زد سور ان زد، هنا كنهضروا على واحد لونسومبل كتسمى لونسومبل كوسيون. شنو كتساوي هاد لونسومبل كوسيون؟ كتساوي لنا صفر كلاس دو صفر، كلاس دو ان، اكسيتيرا حتى الكلاس دو ان موان زان، صافي. يعني حنايا شنو عندنا 5، يعني ان زد
دو سور 5 زد اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا كلاس دو صفر، كلاس دو 1، كلاس دو 2، كلاس دو 3، كلاس دو 4، كلاس دو 5. سي تري بيان. صافي. الوغ شكون هي كلاس؟ غنديرو لها مراجعه. كلاس دو ا اون جينيرال كتساوي لنا ا بلس ان زد. صافي. عندنا ا اكزومبل كلاس دو صفر، يعني ا دو صفر هادي راه كنرمزو لها اما كلاس دو صفر ولا صفر بار كما درنا هنايا، يعني تعطينا صفر بلس ان زد. تقول لي سي كوا سا ان زد؟ ان زد هي واحد لونسومبل اللي كتكون من ان كا، حيث كا ابارتيان ا زد. هنا كنديرو مراجعه سريعه لداكشي شفنا. صافي مزيان. الوغ هذاك كتسمي الزيت، كنعرفو ان الزيت هي واحد المجموعه اكزومبل زيرو، واحد، جوج، ناقص واحد، ناقص جوج، اكسيتيرا اكسيتيرا. سي تري بيان. الوغ الا جينا هنايا بغينا نحسبو زيرو، كلاس دو زيرو اكزومبل اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا زيرو بلس ان. شكون هي ان هنايا؟ على حسب ان اللي عندنا في ليكزومبل ان هي 5، دونك غنعوضو هاد ان بخمسة. صافي، يعني 5 زد. يعني 5 زد اش كتعني؟ كتعني انه 5 كا، 5 كا حيث كا ابارتيان ا زد. دونك هاد كا سي ان كونتور، يعني تاخد لنا القيمه د صفر. كا صفر، صفر في 5 صفر. ها هي المجموعه ديالنا. مزيان. غنعوضوها بواحد، واحد، واحد في 5 5. مزيان. ها هي 5 زائد صفر 5. غنعوضوها باش بجوج، جوج في 5 هي 10، 10 زائد صفر 10، وحنا ماشيين 15 اكسيتيرا اكسيتيرا. لا ميم شوز هنايا غنعوضوها بناقص واحد، يعني ناقص 5، دونك ناقص 10 اكسيتيرا. الا بغيت تشوف الديمونستراسيون ديال هادشي اكسيتيرا راه درناه في الاريتميتيك. مزيان. هذه هي كلاس دو صفر. لا ميم شوز كلاس دو واحد، كلاس دو جوج، كلاس دو ثلاثة كيساوي لنا هاد القيم هادو. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيان. الوغ قلنا ان زد كتساوي لنا 5، 5 زد حيث ان صفر سي كلاس دو صفر، كلاس دو واحد حتى 5، حتى كلاس ماشي كلاس دو 5، كلاس دو 5 ما كاينش، حتى الان موان زد، حتى الكلاس دو 4. مزيان. الوغ حنايا خصنا نشوفو واحد العنصر، واحد الاليمون من هنايا هو اكس، اللي كيحقق لينا انه لو سو جروب مونوجون وي اونجوندري باغ هاد اكس هادي كتساوي لنا جي. باش حنايا بغينا نشوفو واش هاد الشي هادي واش سيكليك ولا ما سيكليكش. غنبداو بالصفر. مزيان. الوغ بالنسبه لكلاس دو صفر شنو كتساوي لنا؟ مزيان. تبع معايا لا غولاسيون ديالنا. هي اكس، هي اكس تكون هي صفر، صفر أس ان حيث ان ابارتيان ا زد. يعني هاد المجموعة هادي ما فيها عنصر واحد هو الصفر، يعني ان تاعي ما تعوضو، ان تاعي ما تعوضو غتبقاك صفر. يعني انه لو سو جروب مونوجون اونجوندري باغ زيرو فإنها كتساوي لنا زيرو. يعني هذا ما تحققت لناش القضية انها سوات لنا جي. نشوفو العنصر الثاني، راه خاصنا نديرو جميع العناصر، يعني واحد. الو كلاس دو واحد شنو كتساوي لنا؟ كلاس دو واحد سي بيان كتساويك واحد، كلاس دو واحد أس ان حيث ان ابارتيان ا زد. سي تري بيان. الوغ نشوف شحال كتساوي لنا. الوغ غنعوضو بالصفر. اي حاجه اس صفر شنو كتعطينا؟ اليمون نوتر، يعني صفر، يعني كلاس دو صفر. مزيان. كلاس دو واحد أس واحد يعني كلاس دو واحد. سي تري بيان. الوغ دونك كلاس دو واحد. دونك هنا ما عطيناش القانون ديالنا نديرو هنايا، نديرو البلس. صافي، ما درناش القانون اللي عندنا هنايا. صافي، درنا جي حيث القانون اللي عندنا هو نقولو حنا البلس. ما درناش شكون هو القانون باش نمشيو. صافي، لان عندنا اكس اس ان. صافي، يعني القانون هو البلس، يعني صفر واحد. دونك واحد كلاس اس جوج هي واحد بلس واحد هي جوج، هي جوج لان اللي عندنا هنايا يساوي لنا واحد كلاس زائد واحد كلاس، يعني انها كتساوي لنا جوج جمع. دونك هادشي راه شرحناه في الاريتميتيك. كلاس ديال الجمع ديالو كيعطينا الجمع اكسيتيرا. نقدروا اننا نديرو له واحد زائد واحد بار، يعني كيساوي لنا جوج كلاس.
سي تري بيان. الوغ لا ميم شوز أس 3، لأن حنا كنعوضو هاد ان بالزد. أس 3 شحال تعطيك؟ غتعطيك 3 مع 4 إكسيتيرا. صافي مزيان. إلا درتي 5 راه هي 1. صافي. علاش غنشرحو هذا؟ علاش حبسنا حد كلاس دو 4؟ لأن كلاس دو 5 كتساوي لنا كلاس دو واحد، لا كلاس دو صفر، لأن كلاس دو 5 تساوي لنا كلاس دو صفر، وبقى يتعاود دونك كيتعاود. صافي. نحاول دونك ضروري انك تكون شفتي الكور اللي حطينا في بالنسبه للاريثميتيك اللي شرح هادشي مزيان. صافي. غنحاول انني نبسط، نحاول انني نراجع معكم، ما كاينش مشكل. دابا باش نفهموا هاد البارتي هادي، عندنا انه كونغري دو بي موديلو ان. صافي. هذا كيعني اش؟ كيعني ان لو كلاس دو 1 كيساوي لنا كلاس دو بي. سي تري بيان. فوقاش كنقولوا ان كونغري بي موديلو ان؟ الا تحققت واحد الحاجه، الا كانت ان ديفيزي موان بي. عقلتوا على هادشي؟ صافي. سي تري بيان. حنا علاش كنهضروا حنا حبسنا ان، عوضناها ب4، حبسنا حيت نعوضوها ب5 غتعطينا 1 أس 5، يعني غتعطينا 1 زائد 1 زائد 1 زائد 1 زائد 1 5 د المرات. علاش زائد؟ لأن لوا دو بلوس، يعني هادي نقدرو نجمعوها في كلاس وحدة. هادشي القانون ديال الكلاس. الوغ 1 زائد 1 هي 5 كلاس. مزيان. كلاس دو 5. الوغ حنا كنعرفو ان 5 هي 5 هي ا، فإنها كونغري باغ واحد لا موديلو ان. شكون هو ان عندنا هنايا؟ هو 5. مزيان. يعني هنايا صفر، وي صفر ماشي واحد، صفر. علاش؟ لأن 5. علاش؟ لأن 5 ديفيزي هاد 5 هادي كتقسم لينا 5 ناقص صفر. 5 ناقص صفر. صافي. يعني 5 ديفيزي 5 كتعطيك 1، يعني الباقي زيرو. يعني ان 5 ديفيزي 5. دونك نقدروا نكتبوها على هاد الشكل. هذا كي امبليك اش؟ كي امبليك ان كلاس دو 5 كتساوي لنا كلاس دو صفر. سي تري بيان. دونك بلا ما نعاودوها، هي كلاس دو صفر. عاد ماشي كلاس دو 6 هي كلاس دو 1، كلاس دو 7 هي كلاس دو 2، كلاس دو 8 هي كلاس دو 3، كلاس اكسيتيرا اكسيتيرا وانت كدور. سي بيان. لا ميم شوز الا مشيتي بلا موان. دونك كتبقى هاد العنصر هادو اللي عندنا. هذا هو كلاس 2. سي تري بيان. شنو كتلاحظ؟ كتلاحظ ان لو سو جروب مونوجون engendré par 1 هو اكزاكتومون لونسومبل جي. لونسومبل جي اللي عندنا، يعني من صفر حتى ل4. دونك هو لونسومبل جي. هنا كنقولوا على جي انها سيكليك. نعطيو اكزومبل اخر. صافي. الوغ نحيو هادشي ونعطيو شي اكزومبل اخر باش نفهمو هادشي مزيان. الو دابا غادي نديرو لو جروب ملتيبليكاتيف في هاد ليكزومبل هذا. غادي نشرحوه كما العاده. لو جروب multiplicatif. Alors le plus groupe multiplicatif U10. U10. Alors نديرو بعدا رابيل سي كوا سا لو جروب ملتيبليكاتيف U10. حيت كنقولو ملتيبليكاتيف يعني اول حاجه لو جروب ديالنا جي كيكون الضرب، يعني ايطوال كتكون الضرب. هذه اول حاجه. صافي. ثاني حاجه شكون هي U10؟ U10 الا جينا نشوفو، الا جينا حسبنا زد سور 10 زد، شكون هي؟ هما لي زونسومبل من 0 1 كلاس 2 كلاس 3 كلاس اكسيتيرا اكسيتيرا حتى ل 9 كلاس. نكملوهم 3 4 5 6 7 8 9. مزيان. كلاس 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 كلاس. السؤال المطروح شكون هي U10؟ U10 وهو لونسومبل. نديرو اون جينيرال او ان. شكون هي او ان؟ وهي لي كلاس ديال ك، ياك؟ حيت ك مالهم طول كو هاد ك هادي ك بي جي سي دي ديال ك مع ان كيساوي لنا واحد. يعني اش؟ يعني واحد بروميير اونتر ان، ياك؟ الا ساوات لنا واحد. الوغ حيت ان ك ما كيفوتناش ان، يعني من ك حيت اكبر قطعه من صفر. لان قلنا صفر بي جي صفر مع هذاك ما يمكنش نقولوا انها نحسبوها. يعني ان كنقولوا ك محصوره ما بين الصفر والان، يعني تاخذ لنا واحد جوج ثلاثه حتى الان موان زان. صافي. سي تري بيان.
الوغ حنا بغينا او 10، حنا اللي بغينا الهدف ديالنا هو او 10 نحسبوه. الوغ مزيان او 10 غنبداو. صفر قلنا انه امبوسيبل يدخل لان بي جي سي ديالو مع ان امبوسيبل، دونك ان هنايا هي 10. مزيان غنمشيو دابا واحد دونك واحد. الوغ شكون هما لي ديفيزور ديال واحد، القواسم اللي كيقسموا لنا واحد؟ هو واحد، عنصر واحد هو واحد كيقسم لنا واحد. بينما 10 القواسم ديالو شكون هما اللي كيقسموا 10؟ كيقسمها واحد كيقسم لنا 10، جوج، ثلاثة لا، ربعة لا، الخمسة وي، ستة لا، سبعة لا، 8 9 10 10 وي. مزيان، يعني القواسم المشتركة ما بين الواحد والعشرة هو واحد، دونك هو واحد، يعني واحد غادي يكون داخل. صافي غنمشيو دابا لجوج. نمشيو لجوج الا جينا نشوفو جوج، القواسم المشتركة ديال جوج هي واحد كيقسم لنا جوج وجوج نفسها. مزيان، واحد وجوج هنا عندنا جوج، دونك جوج، دونك عندنا واحد وجوج يعني عندهم قواسم مشتركة، عندهم جوج، دونك هذا ما يمكنش يدخل لنا هنايا لأن قلنا قاسم مشترك عندهم واحد، ياك؟ يعني بروميير اونتر او. سي بيان. الوغ دابا نمشيو ثلاثة، يعني جوج ما يمكنش انه يدخل، نمشيو ثلاثة. الوغ القواسم مشتركة ثلاثة، الديفيزور ديالو عندك واحد، جوج لا، وثلاثة نفسو. سي تري بيان. ثلاثة ما كاينش، يعني قاسم مشترك بيناتهم هو الواحد، يعني نقدروا نكتبوا ثلاثة هنايا، كلاس دو ثلاثة اكسيتيرا. غنمشيو ثلاثة أربعة، القواسم المشتركة ديال أربعة هي واحد وجوج والربعة. عندك الواحد وجوج كاينين، دونك الربعة ما دخلش. الخمسة القواسم المشتركة ديال الخمسة هي الواحد والخمسة، ما كاينش شي حاجة أخرى. صافي، الواحد وخمسة كاينين، دونك حتى الخمسة ما داخلاش. غنمشيو ستة القواسم المشتركة ديال واحد وجوج وثلاثة وستة، دونك كاين واحد وجوج كاين، يعني نحيدوها. سبعة القواسم المشتركة ديال سبعة هو واحد وسبعة، ما كاينش شي حاجة أخرى. الديفيزور ديالو عندك سبعة ما كاينش، يعني قاسم مشترك بيناتهم هو واحد هو سبعة. سي تري بيان. تمنية عنده جوج، واحد وجوج، دونك ما داخلش. تسعود عنده واحد وعنده ثلاثة وعنده تسعود. الواحد كاين، ثلاثة ما كاين، تسعود ما كاين، حتى تسعود داخلة. تسعود لأن قاسم مشترك بيناتهم هو واحد. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي كيفاش كنجبدو في 10. حنا جبدناها. الوغ دابا نشوفو هادي واش سيكليك ولا ماشي سيكليك. الوغ غنبداو le sous-groupe monogène engendré par 1. صافي، شنو كيساوي لنا دونك غنطبقوا حنا العلاقه. واحد كلاس دو واحد أس واحد غيبقى لك واحد، أس جوج، أس ثلاثة، أس ربعة، أس خمسة، أس ستة إكسيتيرا، غادي يساوي لنا ديما أن. صافي، يعني أنه غادي يعطينا كلاس أن. صافي، سي تخي بيان. ألوغ دونك كلاس دو نشوفو دو. دونك دو حتى هو ما داخلش، غنديرو ثلاثة أون ديريكتومون. ثلاثة باش يعطينا أنها سيكليك. ثلاثة أجي شوف معايا، ثلاثة باش ما نطولوش في الكل. ألوغ ثلاثة أس صفر هي لو إليمون نوتر، هي واحد. ثلاثة أس جوج، ثلاثة أس واحد هي ثلاثة. ثلاثة أس ربعة، هنا كنهضرو على أس بالنسبة لإليمون، كيعطيك إليمون نوتر. صافي، ثلاثة أس جوج هي تسعود، يعني كلاس دو تسعود وي حتى هي كاينة. كلاس دو تسعود ثلاثة أس ثلاثة غتعطيك 27. الوغ إلا جينا نشوفو 27 شنو كنقولوها؟ كنقولو انها كونغري بار واحد العنصر هنايا موديل لو اش. حنا خدامين في 10، حنا بغينا هذا، يعني غتكون 10 مالها ديفيزي 10 ديفيزي 27 ناقص هاد العنصر عندنا هنايا 27 ناقص واحد العنصر. مزيان، 10 كتقسم لنا 20، يعني هنا نقصو لها 7. متفق معايا؟ يعني هذا هو 7. هذه كتابة صحيحة. علاش؟ لأن 10 كتقسم لنا 27 ناقص 7، يعني كتقسم لنا 20. 10 كتقسم لنا 20 وي، دونك عندنا 7. يعني اش كيعني هذا؟ كيعني أن الكلاس ديال 27 كتساوي لنا كلاس دو 7. سي بيان، يعني هذه 27 دونك كتعطينا كلاس دو 7. سي تري بيان.
دونك هنايا كنلاحظوا ان كلاس دو 1 كلاس دو 3 كلاس دو 2 كلاس دو 6 كلاس دو 7 هي اكزاكتومون لونسومبل اللي عندنا او 10. يعني ان او 10 هنايا نقدروا نقولوا عليها انها سيكليك. او 10 هي سيكليك. سي تري بيان. انا هاد السيكليك هادي تابعنا في الماط، تابعنا في الترموديناميك اكسيتيرا. الوغ هادشي اللي كاين في هاد ليكزومبل هذا، الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي